اهلا بيكم حبايب ميدليرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. الحقيقه سؤالنا هنا للجميع سؤال سريع كده، واتمنى تحطوا الاجابات بتاعتكم تحت ونتناقش فيه قريبا. هنحط الاجابه. هو واحد شاب عنده 24 سنه وكان هيلثي تماما، وجاله upper respiratory tract infection. بعد 10 ايام جالنا العيان او جه لحضرتك او حضرتك chest pain، وبعدها developed congestive heart failure. فهنا والاكس راي بتاعته واحده ادي الكونجيشن واضح في اللنجز، وزي ما قلنا عنده اعراض هارت فيلير من ديثنيا لإديمة في اللور ليمز لنكتوريا، شويه سيانوزيس، تاكيكارديا، تيبيكال كونجستيف هارت فيلير. هو الولد شاب 24 سنه، وزي ما قلنا جاله upper respiratory tract infection، وبعد 10 ايام جاي لنا بشيست بين وكونجستيف هارت فيلير باعراضه الكلاسيكيه. هنا سؤالين كده على السريع وعاوزين الاجابات. يلا. نمره واحد، what condition does he probably have؟ هو ده تشخيصكم للحاله. تاني حاجه، what treatment does this patient likely need؟ يعني في الاغلب هنحتاج له treatment. يبقى عاوزين نعرف هذا العيان اللي هو كان healthy وبعد كده developed الحاجات دي حاجتين. عاوزين نعرف هو في الاغلب عنده او احتمال عنده زائد العلاج الاغلب اللي هيستخدمه. قبل ما اسيبكم سريعا، بالنسبه للناس بتوع المعادله الامريكيه ستيب 2، في حاجه حبيت اقولها لهم كلهم، ان هو في فيلد السايكاتري، وده فيلد يعني بيعتبر ثقيل، يعني مش مريح لكثيرين. هو جميل لما الواحد بيفهمه. انا موجود عندنا النهارده في midler.academy جوه، لما اللينك هحطها لكم تقدروا تدوسوا عليها وتدخلوا. كورس كامل رائع بكل توبكس السايكاتري، باسئله بالبي دي اف فايلز والسلايدز وكل حاجه. وكورس اخر جنبه اخوه الصغير واخته الصغيره، ده كويك ريفيو بطريقه لذيذه جديده هتعجبكم جدا لكل الناس اللي مهتمه بمجال السايكاتري عامه، خاصة الجماعة بتوع المعادلة الأمريكية اللي بيوضبوا لها. السايكاتري دلوقتي موجود عندنا في midlearn.academy. المهم بصوا على السؤال تاني كده بتاعنا، ويحطوا لنا الإجابات تحت. اليونج ميل ده اللي كان 24 سنة وجاله upper respiratory tract infection، وبعدها developed chest pain وcongestive heart failure. ده تشخيصكم الأولي مبدئيا، والعلاج احتمال يكون في الأغلب. وإلى اللقاء قريبا مع إجابة هذا السؤال ومع موضوعات أخرى جديدة بإذن الله. شكرا جزيلا. باي باي.